مملوك بالحب أشوارك، كم من شاعر قال بشعار وقنا، وكم من كاتب تاه في بحر أسطارك، ما تكملش عجايبك ولا تفنى، كل يوم يفيد واحد بأخبارك، منهم الراوي اللي كتب المعنى، ومنهم اللي عاش في وسط أحضانك، اجتهدوا في الظاهرة والمدفونة، وما قدروش يجملوا كنز أسرارك، يا مجد البلاد نحاح وقبنا، وليدات البهجة يزوقوا بأفخارك، من عزك في القلب واحد ما يهنى، وطول الليل بات يفكر عن جالك، أول يطلع لجبل يساعدنا، وهذا هو دوره اللي به شارك. من 54 قامت ثورتنا، ناداو الأبطال يا قافل بالك، اتحمل يا شعب هذه الأمانة، والقوزات اليوم عن في دارك. اسمعني النداء صوته لدينا، المال والأرواح ترخص عن جالك، أصوات الجهاد بها كبرنا، أصوات الجهاد بها كبرنا، وضد الاستعمار بالحرب نعارك، 7 سنين بحار ثورة مشحونة، في الجبال الراسية والمسالك، خاضتها رجال تفهم فوطانا، في ضوح النهار والليل الحالك، ما شدتهم شي الدنيا المعفونة، حبوا الاستشهاد في وسط المعارك، الوطن الحبيب عنه ضحينا، ما نرضاش نعيش تحت الممالك، ما تقبضش عين الأبطال الزينة، تخطط كفاه تبدا كفاحك. يا جزائر يا الأم الحنونة، لا ملجأ من قير في وسط أحضانك، يا فرنسا ما بقالك وكرهنا، لا وطن الأبطال ماهوش مكانك، أحفاد الأمير يا ويحك منا، بالقراد نكسروا الكنبان، ما يحلالك عيش رانا عولنا، بالبندقية نفدك تقفالك، هزوك الرجال عدتي مجنونة، الأولاد الشجعان زادوك أهبالك، جبت الأطلس يفك من المحنة، ما ينفعش غا يزيدك تقبالك. طيارات الحوض باقي يفزعنا، تقنبل بالكور قصد المهالك.